عليكم les amis. اليوم جايبكم رحله اخرى جديده، وهاد المرة نخليكم نتوما تقولوا فين كاينه. على المغرب. اكيد تكونوا عرفتوها، l'Espagne. هذاك المغرب وهذيك l'Espagne. المهم هاد السفر l'Espagne ما كانتش programmée، عندي une semaine اللي كان ممكن نمشي فيهم لشي بلاصة. مشيت المغرب، يلاه رجعت من المغرب. l'Espagne peut-être غندوزو فيها 2 jours، باقي ما عرفتش الصراحة فين غنمشي. الحاجة الاولى اللي طرات لينا عاوتاني هي réserv ينا طوموبيل وال ferry تعطلات، so ما عرفناش واش تكنسلات ولا. هاد الساعة ما عندناش طوموبيل حتى نوصلوا l'Espagne عاد نشوفوا ال plan ديال الطوموبيل. so الرحلة كتاخد تقريبا واحد ساعة، ساعة ونص، وهذه اول مرة كنسافر في ال ferry، وصراحة كنفضل على الطيارة. ما عرفتش، mais بالنسبة ليا ال ferry احسن من الطيارة، mais dommage ماشي كاع البلايص تقدر تمشي لهم بال ferry. ما عرفتش كتسمعوني ولا لا، mais راه كاين البرد بزاف، وهذا هو ال bateau. يلا وصلنا دابا، جو ça va بخير، تقريبا نفس الجو ديال طنجة. انا راه تصنفت الجزيرة هذه كلها مغاربة، ما حسيتش براسي في l'Espagne كاع، في المغرب المغاربة. مع خرجت كنسمع يا خويا حيت كنت تابع الخزيرات تمشي لسيبيا تلقاها انا مفور. ياك والله الا هنا كنحس براسي كاع راك برا المغرب، بحال راني في المغرب. سيبيا عندها شي قناش شي بلايص عامرة بالمغاربه. تحس براسك ماشي بحال هكا. لا لا هنا بزاف بزاف. شنو فين كتعيش اخي؟ انا ولد بني ملال. ولكن عايش في المغرب ولا هنا؟ لا لا، ما عايش في المغرب، عايش في الامارات. دابا نقول عاد وراه هنا وصافي. عاد ضرب congé وراجع بحالي. بزاف ديالكم هنا في الخزيرات. ياك ولد بني ملال. لا واحد. فقيه بن صالح. صحابي صحابي صراحة. انت ساكن هنا نيت في الجزيرة هذه؟ جزيرة لا قبل ما كنتش انا في مدريد ساكن. مدريد. كنت في 9 سنين كاع جيت هنا. كي دايرة مدريد؟ راه باغي راه غنمشي نشوفها حتى هي. زوين. زوينة ياك. Capitale. دابا تشوف هي سخونة، هي احسن صناعة في هذا الشيء. بزاف كتكون سخونة بزاف. سخونة حتى سيبيا سخونة. ياك. سيبيا الصعده. في سيبيا فيما دخلت في اي قهوة هي بنينه. سيفيا فهمتي، سيفيا هي في الشتاء هو واعر. سيفيا هي واعر. وهاد الجزيرة راه ما بعيداش، راه تحس راسك بحال باقي في المغرب، حتى البني والطريق وكذا راه ما كاينش شي اختلاف زعما بينه وبين المغرب. شوف فيها كانوا العرب ساكنين. فيها بلايص زوينين هنا. وراه حتى المغرب فيه بلايص زوينين. المغرب بزاف، المغرب. غير مثلا الخوسيرات فيها واحد ال partie زوينين عند السكان الطيب اسبانيول، وفيها بلايص اللي خامجين ما تكونش وخفاف. ايه دابا هاد سميتها الخزيرات هاد البلاصة. الجزيرة هي الخزيرات. هي الخوسيرات. voilà خزيرات. يلا وصلنا للدار، شلا ما يتقال. غنطلع ندوش ونبدل، نعاود لكم كي دازت ال journée من الخزيرات حتى سيفيا. نعطيكم ملخص على اليوم كيفاش طرا. المهم جينا الصباح من كازا، شديت ال train، المهم كان شوية العيا عاوتاني كي ديما فاش كتسافر تيكون شوية العيا. مع déjà كنت ديال دوزت اكادير الصويرة ميرلفت، وشديت الطريق من ميرلفت لكازا، ولا غد الصباح شديت الطريق من كازا لطنجة باش نجي من طونجي ميد الخزيرات. يلا عرفت ولا سميتها الخزيرات، كنت نقول الجزيرة بقات سميتها كيسيراس شي لعبة بحال هكا ما عرفتش. المهم خزيرات ما علينا. المهم دات كلشي مزيان صافي، وصلنا للخزيرات كلشي دات مزيان. شنو اول مشكل طرا؟ بعد طرا لنا في ال ferry، كنهضروا مع l'agence اللي دايرين معاهم ناخذ من عندهم الطوموبيل، ومع ال ferry تعطلات واحد الساعتين، واللي كان كي لا تعطلتيش كت annuler la réservation ديالك، so تكنسلت لنا réservation. وصلنا للخزيرات ما عندناش طوموبيل، so كان خصنا نلقاو حل اخر كيفاش نديرو ناخذ طوموبيل. واقرب بلاصة اللي تقدر تاخذ منها طوموبيل خاصك تمشي وجينا بالسبت والحد، السبت والحد ما كيخدموش، هذيك كانت في خباري حتى هي، يعني ماشي ما كيخدموش، كيسدو مع 12 ولا الوحدة، الصباح وصلنا معطلين، donc ما شاطش لينا. so كان عندي جوج ديال les choix، يعني نمشي لمالاكا، يعني نمشي، كان عندي في الاول choix واحد هو مالاكا. المهم مع كتدخل بعدا شي حاجة اللي صدمتني في الخزيرات هي ما كتحسش براسك في الصبليون، هذه هي اول حاجة، donc كتحس براسك بحال راك باقي في ما عرفتش. المهم الخزيرات يعني جاتني بحال خريبكا، بحال 16، فهمتي، بحال برشيد، اقسم بالله يزيد على البحر، فهمتي، هاد المدن اللي قلت لكم زيد عليهم البحر، بحال جاتني ما قرناش حتى بكازا ولا باكادير ولا والحاجة التالية هي انه la plupart الناس اللي تقابلت معاهم في الخزيرات مغاربة، donc انا مع خارج من l'aéroport كنسمع المغاربة، gardien في ال parking مغربي، صحابو مغاربة، donc كلشي كيهضر بالمغربيه، حيت راسك vraiment راك باقي في المغرب ما خرجتيش. وكتلقى مع كتخرج من ال port كتلقى خويا مالاكا، خويا ما عرفتش فين غادي. المهم داكشي ديال الكيران وكذا، خويا سطات برشيد راه بلاصة كازا، داكشي بحال هكذا، فهمتي. صافي سولت باش غناخد، كنفكر بلي غناخد طاكسي ولا باص ولا المهم شي طريقه كيفاش ناخد باش نمشي لمالاكا وناخد طوموبيل من تما. ايوا كنتفاجئ كنت الخير بلي كتسمع 200 اورو، 250 اورو باش تمشي من الخزيرات حتى لمالاكا ال aéroport باش نقدر نكري طوموبيل، لحقاش ال aéroport اللي باقي خدامين. المهم ما بغيتش نقول بزاف د الملاحظات اللي ما زوينينش، فهمتي، زعما راه مغاربة، فهمتي، في الغربة normalement خص بنادم يتعاون، كندويش على راسي ما كنتش حتى شي كخايبه، mais شفت des cas ديال انا بنادم، فهمتي، كان ممكن تساعد بنادم وما ساعدتيش، ومغاربه بيناتكم زعما ماشي شي donc شو، فهمتي. صافي المهم في الاخر تلاقينا واحد الدري ولد الناس، ولد القصر الكبير، ووصلنا هو من الخزيرات، ما بقيناش مشينا لمالاكا ولينا جينا هادشي ها ما سميتي مشواريه سيفيا، انا ما كنت نقولها سيفيا، سيفيليا، اشبيليا، المهم سيفيا. جبنا سيفيا وصافي. المهم كانت الطريق طويلة شوية واحد ساعتين، ولكن الدري الله يعمرها دار دريويش ولد الناس، فهمتي، دازت السفرة معاه مزيانه من الخزيرات حتى لسيفيليا، وغندوزو في هاد الليلة. ما عرفتش واش نقدر نشوف الصراحة نخرج ولا ما نخرجش، مع اصلا دابا راه 9:15، ما بقاش بزاف الوقت، خصني يلاه نخرج نشوف الى تقضيه ولا شي حاجة اللي نقدر باش ناكل وهذا. وصافي هادشي اللي كاين. غدا الصباح نبقى ندير فيها شي دويره. مع باقي بغيت نمشي للبرتغال وباقي داير مدريد في ال plan، so congé مخربق. Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Vuela, paloma, bien alto, mi vida, no dudes que siempre amanece, ya amanecerá. Paloma linda, paloma, paloma linda. صباح الخير. اول صباح في سيفيليا. الجو مزيان، سخون شويه، كاين الصهد يمكن شي 34. المهم comparé مع المغرب راه مزيانه. باقي ما كليتش بزاف، فطرنا الصباح في الدار، so قررنا نديرو خريجة نتمشاو شوية نشوفو المدينة كي دايره. باقي ما تلاقيت مع حتى شي واحد من غير الدراري ديال المغاربة اللي تلاقينا معاهم البارح في الطريق. اي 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 شي كتضرب فيك الشمس كتولي شاعل، كتدخل الظل كتطفى. المهم من غير الدراري ديال المغاربة اللي تلاقينا فيهم البارح، ça va الجو مزيان، المدينة كتبان نقية. غنخلي لكم les shots صغار تشوفوا. Paloma, paloma linda. Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Vuela, paloma, bien alto, mi vida, no dudes. الخلاصة ديال اليوم، فقنا فطرنا، ضربنا دوره في المدينه، كاين بزاف ما يتشاف في اشبيلية. كاين داك الطابع ديال الاندلس ديال العرب، فهمتي؟ كاين الجوامع في الولايات، في الشاش. المهم المعمار كاين بزاف الطابع ديال العرب فيه، كاين بزاف ديال العرب اللي عايشين هنايا في سيفيا. و مدينة زوينة، مزيانة تشوف، ولكن ما كنظنش مدينة اللي تقدر تضيع فيها أكثر من يومين max ولا 3 أيام كاع، إلا ماشي 3 أيام بزاف، يومين max باش تقدر تضيع فيها par rapport مع مدن أخرى اللي ممكن تشوف فيهم بزاف د الحوايج. وصافي، يمكن هذه كتبان لي أنا كوجهة للعرب كاع، la plupart خصوصا المغاربة، les Algériens وتوانسة كيجيو لهنا بزاف. أنا كما قلت لكم باش نزلت الفوزيرة راه حسيت براسي بلي مازال في المغرب. يلاه تغدينا، جاري واحد الناس ما يمكنش ديما مورا غدا تيجيني هاد الناس ديال القيلولة. راني غنمشيو وزع ولكن راني غنمشيو دابا نديرو واحد الدويرة خفيفة. والله إلا جاني الناس نديرو دورة خفيفة ونجدو الطريق للبرتغال. 2, 3, 4.